اللعبه ديالك، لا لا هذيك اللعبه ديالك. السيد هزها وكان عنده فيزيون بيربونديكولار فيزيون دو لوان، وفيزيون دو بري غتكون عنده اون فيزيون بلونجونت غتضيق عليه الشوفه، اي فيس فيرسا. كانت جايه لونغ كونتوسكوبي كبير، فيزيون دو لوان غيكون عنده هنايا الشوفه ضيقه، ولكن الفيزيون دو بري مخيره تاع جا بيربونديكولار. كاسكون في هنايا هلو لي زامي. المهم هذا نهار جديد، فلوق جديد ان شاء الله. هاهما غادي يديروا الديبار. المهم ما غاديش نقول لكم دابا فين غادي نمشيو. في الطريق ان شاء الله غادي تعرفوا، ولا كيف توصلوا غادي تعرفوا. تستنشقوا الهواء ديالها غادي تعرفوا. كيشوف فيا كنبلوكي اول مره كنبلوكي حدا المدرسه. المهم راه ما نعساش، خبركم راني ما نعساش حتى دقيقه صافي. بقات لي كامل حل عيني حيت ولفت السهر ونط، يعني زعما درت الغيفي مع 5:30 كيف صافي صونا الغيفي نط بحالي. المهم بلا ما نزيد نطول عليكم، هذه جوست مقدمه حيت خرجت نط زعما بالزربه وصايب داكشي. يلا هانتوما غادي تشدوا معايا تشدوا معايا الطريق. الكار اللي غادي نمشيو فيه ولا لا حاله، الكار اللي غادي نمشيو فيه هو نتوما معايا غدوزوا معايا ان شاء الله. هذه النهار هذا غادي تعرفوني فين غادي نمشي. المهم اليوم غادي نشدو الطريق، غنشدوها هكا، شدوها نبقاو تابعين تنوصلوا. فوالا دابا هبطونا واحد الباحث الاستراحه غادي نفطروا. انا ديجا فطرت في الدار، مي غادي ناخذ واحد كابوتشينو نحلي به شي شويه باش نمشي نقول لكم. اول كار ديالنا هو هذا الكار ديالنا وصافي. هاني شويه وغادي نمشي، غادي نجلسوا شويه واحد 15 مينوت هكا حتى 20 مينوت ونديروا الديبار. ومازال ما غاديش نقول لكم فين، ومازال ما غاديش نقول لكم علاش انا غادا، مي بون كلشي ان شاء الله غادي تكتشفوا معايا في هذا النهار. الله شي وحدين عاوتاني جايين. شي جروب عاوتاني جايين. المهم عرفتي شنو غادي ندير دابا؟ غادي نمشي نزرب باسكو بانوا لي ندخلوا دغيا وانا كيخصني مع الكليكه ديالي. دونك غادي نزرب دابا في هذا غندوموندي بالزربه ومن بعد غادي نكملوا. علي بغيت كرات دابا تصوري عندك لاباري بروفيسيونيل. عندما نشأت طفلا ظننت أن الحياة فستان، فسبحت بأحلام كالورود أردد الدقائق لأقطفها قبل الأوان. عندما نشأت طفلا عشقت أن أصير امرأة لأرتدي كل الألوان وأضع كل المصاحف. لم أظن أن وراء الألوان والمصاحف يكبر ألمي. حنا دابا في واحد الشركه ها هي دابا دايرين الاشغال.
fallu qu'on dise oui ونحسبوكم بحالنا صافي ما حتى دي طرافو كنقول لكم ما كاينش تنتسناو حتى نصاوبوا لي طرافو غادي تشوفوا التصويره زوينه ويمكن غادي تشوفوها غير في التصاور ما غتشوفوهاش غيالمون اوكي دونك مرحبا بكم حنا غادي ندوزو واحد لا جورني اونصومبل نحاولوا الامكان نقسموها بيناتنا باش نستفدوا منها لو ماكسيموم بوسيبل اوكي دونك من الاحسن هنا كاين الخبره وكاين الساع ندخلوا للاصال ونهضروا بخاطرنا اونصومبل يلا مرحبا تفضل. Nous sommes au rez-de-chaussée, c'est là où il y a la logistique et la fabrication de l'autre côté qu'on aura l'occasion de voir d'ici 1h30 تقريبا ان شاء الله حتى 2 heures. Ok, نطلعوا دابا direction l'étage, le deuxième étage اللي فيه la direction, c'est là où il y a la salle de réunion اللي غادي نتجمعوا ان شاء الله باذن الله. Premier étage فيه le call center. Allez, venez. Bonjour. هذه هي لاصال اللي غادي نجلسو فيها دابا، غادي يقولوا لنا شنو كيعملوا لي زاكتيفيتي اللي كيداروا في هاد الشركه ديال الزاج. ان شاء الله غادي نتعاملوا معاهم وغادي يعرفونا على بزاف ديال الحاجات. المهم هانتوما غادي تشوفوا معنا. وبقى في فرنسا وواحد جا لاسباني واستقر في بارسلون وحل لو بروميي ماغازان ديال لوبتيك ديالو في برشلونه. الى حد الان داك الماغازان مازال كاين من 1882 ماغازان دوبتيك كاين. حنايا في 2018 خرجنا ب 2200 كونت كوديفي عندنا. كيف كنقول لك على اندو كنهضروا على لي كونت اوتوريزي بار لو سكرتاريا جينيرال دو غوفرنمون. فرنسا 5500 مواطن ان اوبتيسيان. إلا غادي ندوز للمدار الحضاري c'est-à-dire que j'entre, c'est la pyramide des âges Europe et ça c'est la pyramide des âges Maroc. هاد الشيء حتى 30 سنه ما بقيناش كنتزوجوا في العمر ديالكم والدينا كاملين والديكم انا اكبر منكم والديكم والدي انا. هاد ليبوك هادو راه مزوجين هذيك الساعه راه ديال 20 راه يسون ديجا عندهم هنايا 50 عام و55 عام 90% فيهم دايرين الضرر. يعني في وسط 10 الناس 9 دايرين الضرر. هنا اللي واصلين كاريمون هنايا 30 عام 40% فيهم دايرين الضرر. حنا المغرب راه لهيه 25% ماشي 15 من 25% هما اللي دايرين الضرر في المغرب كامل. دونك غير réduction des feux de magnification jusqu'à 25%. Ça c'est placement sur les axes X, Y, Z, il se déplace avec 0,01, 2, 3, 4, 5, 6. Donc 10 à la puissance moins 6 mm, ça signifie nanomètre. Okay. Zone d'astigmatisme, je porte des verbes progressifs. Zone d'astigmatisme à prisme 300. C'est une technologie appliquée à l'URA, Clearview, à faire des tâches, ou là debout. Deuxième question, quelle activité faites-vous avant ou après les tâches principales? اليوم حنا عرفنا لي زيكار ولا اوتور. ثلاثه ديال لا مونتور شكون هما؟ لي كارمونتور اوتور مونتور. Un verre blanc, par exemple. Ce sont les ennemis de la vision. On parle de l'esthétique, ça veut dire il y a une certaine résistance contre les ennemis de la vision. Tellement quand on est exposé au soleil que ça commence à piquer et ça peut causer la sécheresse des yeux. Bon. Un cheveu au niveau de la peau, au niveau des yeux. Au niveau des yeux. واش لي زامي هادي اللي مازال ما عرفش شنو هادي شركه ديال الزاج. الا كنتو تبعتوا معايا الفيديو ديال حفله التخرج راه كيجيو منهم
كيفاش كيبريزونطيو الشركه ديالهم وكيبريزونطيو الزاج وكيعطيو دي بتي كادو اي تو وصافي. هادشي اللي كاين. ننزل الكاميرا هنايا، عجبتني هاد البلايصه ننزل فيها الله. المهم كيف ما قلت لكم، ولكن دابا جينا ليها يعني باغ انفيتاسيون. وعليكم السلام. خذ راحتك اسيدي. لاباس الحمد لله. الله يجزيك بخير. نسولك الله يحفظك، كيف ديبوزيو لي سي في هنا؟ هذه سوسيتي جديده لك؟ اندو هذه ما جديداش، هذه راه تبارك الله سنين وسنين. ياك اوكي. هذه ديال الزاج. وفين فين لا ريسبسيون ولا فين ديبوزي ان سي في على حسب ان بوست دو ريسبونسابيلتي؟ دخل وقيله لهنايا حيت انا ماشي في هذه الشركه، انا ما خداماش هنايا. دخل هنايا ولا راه واحد السيد هنايا هو صافي انا نشوف مع الله يبارك. قلت لكم هذه يعني انفيتاسيون جاتنا لهذا لي زيليف اللي كيكونوا لي زوبتيسيان، يعني فيتور اوبتيسيان اللي كيكونوا 3 اني، يعني على يكملوا صافي ما كيبقى لهم والو. حنا بقات لنا ان شاء الله 2 موا حتى 3 موا ماكسيموم. صافي كيجيبوا لنا هنايا كنشوفوا كنتعرفوا على الشركه عن قرب، كناخذوا لي كونتاكت، شنقول لكم كنشوفوا الزاج كيفاش كيتصايب باش ما نبقاو، حيت حنا غنتعاملوا بالزاج كيف خصنا نعرفوا الزاج باش نصايب، وخصنا نعرفوا كل شركه وكيفاش كتصايب كل شركه وتخدموا، حيت في التعامل ديالنا ما كنتعاملوش مع شركه وحده العمر ديالنا كامل. الله يودي خذ راحتك. شكرا. قلت لك ما كنتعاملوش في هذا شركه وحده، يعني كنتعاملوا بزاف مع شركات بكل صراحه، و سولون عاوتاني لي دوموند ديال الناس ديال لي باسيون. كل واحد مثلا كاين دي تروك بيرسونيل اللي تقدر تلقاهم عند شركه وما تلقاهمش عند شركه اخرى. المهم على حساب نفس القضيه بدات كتعمر دابا. المهم دابا هنايا باش خرجت باش نهضر معاكم حيت تما كاين صداع بزاف. المهم جابونا لهاد البلاصه هادي غادي ناكلوا ان شاء الله دابا. الجو زوين صراحه والله الا عجبني الجو ديال طنجه، ما هو سخون ما هو بارد، مره سخيخ مره بارد، المهم حليلو. ايوا المهم هادشي اللي كاين. دابا غنمشيو ناكلوا نمشيو نعمروا الكريشه. تهلاو فينا الصراحه والله الا تهلاو فينا هاد النهار. يلا دابا غادي ندخلوا ونشوفوا شنو هضر. خليتو كيسربيو الطويبلات وخرجت دغيا. كتعرفوا ملي كيكون الجمامح كتنسى راسك، والله الا كتنسى راسك بلي راه خصك عندك كاميرا. المهم ها نتوما دابا شايفيني داخله. ويا دابا هذا ناس في الافتراس. شكر ضبط بلا شوف نذكر ما كليلهم السيمانه. Eins.